السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 16 من الفيجوال بيزك ابليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على Select Case. Select Case تقريبا مثل ال If Then، تستخدم عندما نضع شروط معينة لتنفيذ أشياء معينة. فهيا بنا. Select Case مثل ال If Then، ولكن أسلوب آخر، وسنرى الفارق عندما نتعامل معه. Select Case تكتب كالآتي: نكتب Select ثم Case، ثم نضع الشيء الذي نريد أن نختبره، ثم نأتي بعد ذلك في السطر الذي بعد ذلك Case في حالة أن هذا الاختبار نتج عنه شيء معين، ماذا نفعل؟ Case إذا نتج شيء آخر ماذا نفعل؟ كيس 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 حتى النهاية كيس إلس ما خلاف ذلك كله يفعل كذا، ثم نغلق بإند سيلكت. قد نستخدم كيس مباشرة، كيس is تساوي 5، فممكن نكتب is تساوي، وممكن أن نلغي ال is تساوي وكيس 5 مباشرة، أي إذا كان هذا الشرط نتيجته 5. أو مثلا لو نص ما بين علامات تنصيص، كيس ما بين علامات تنصيص بنانا، أي الحالة كانت بنانا. وممكن أن نستخدم إذا استخدمنا أكبر من أو يساوي أو أصغر من، أو نستخدم الإز في حالة إن إحنا استخدمنا اليساوي أو الأكبر من يساوي أو أصغر من أو أصغر من يساوي إلى آخره. ممكن أيضا أن تكون الكيس التي نبحث عنها أو الكونديشن الخاص بنا يكون فترات معينة، فمثلا ممكن أن تكون الكيس ما بين 5 و10، يعني لو كان الريزلت دي التست ده 5 أو 6 أو 7 أو 8 أو 9 أو 10 تتحقق هذا الأمر. كذلك قد تكون ما بين الأحرف، يعني من ال A to S، يبقى ال A وال B وال C، أي حرف يأتي من ال A حتى ال S سيتم تنفيذ ما كتب بعد هذا الكيس. ممكن أن نكتب أشياء منفصلة، يعني إذا كانت الكيس، لو افترضنا أن الكيس هنا أن تكون الكيس إما أن تكون 1 أو 3 أو 5 إلى 10 أو أكبر من 30، فتكتب بهذا الشكل بينها الفواصل. إذا كيس is تساوي كلمة هي نفسها كيس الكلمة مباشرة، ولكن نراعي هنا الكيس sensitive للكاركترز، يعني ASH ليست ك A small S small H small أو A capital S small H small. يجب أن نحافظ على نفس الشكل في الأحرف إذا كانت capital أو small. سنذهب للتعامل مع الكود. في المثال الذي معنا اليوم أنا أريد الآن أن نكتب اسم الشخص ثم المنطقة الذي جاء منها ثم درجة سكور في اختبار IQ تم لهذا الشخص. مجموعة من الأشخاص عندما أكتب اسم الشخص والمنطقة والسكور الذي حصل عليه، إذا كان السكور من 0 إلى 20 سيعطيني في الكلوجن under training، تحت الاختبار أو تحت التدريب. من 20 إلى 40 خلاص سنجربه 3 أشهر. إذا جاء ب50 أو 70 أو 90 في الاي كيو تيست سنقوم بعمل فاكتوري تيست، اختبار خاص بالفاكتوريز دي. إذا جاء ب100 هيكون ليه ادفانسد تيست. إذا جاب سكور أكتر من 100 ممتاز مارفلوس. أي شيء خلاف هذه الحالات سيكون اوت اوف تيست، خارج نطاق الاختبار الخاص به. هذا هو الكود، وسأربط هذا في الكود ريجستر أو ريج. إذا عندما أضغط على هذا الزر سيتم تنفيذ هذا الكود. لنرى الكود. أول شيء if i3 بتساوي، قبل ذلك علمنا أننا ممكن أن نكتب رينج وبين قوسين وعلامات تنصيص i3 وممكن أن أكتبها بين الأقواس المربعة. أنا استخدمت الأقواس المربعة للتغيير، بمجرد لتذكيرك
بأنه يمكن أن نعبر عن الاي 3 هذه الخلية بهذا الشكل. if i3 بتساوي لا شيء or أو i4 تساوي لا شيء or أو i5 تساوي لا شيء، إذا exit sub اخرج. إذا في حالة أنه لم يملأ أي خانة من هذه الخانات لن يقوم بتنفيذ أي شيء، سيخرج من البرنامج. ثم أقوم بنسخ هذه البيانات. سأكتب مثلا أحمد والاريا ويست والسكور مثلا 33. رينج i3 ل i5 كوبي من i3 إلى i5 سيقوم بنسخ. إذا هذا أمر النسخ لمجموعة من الخلايا، سيقوم بنسخها. دي متغير يساوي روز كاونت، أي عدد الصفوف في ورقة العمل. رينج A دي رينج A عمود A دي آخر قيمة، يبقى سيذهب إلى آخر خلية في العمود A. ثم end XL up سوف يقوم بالصعود إلى الأعلى حتى يواجه كلمة، فسيكون هنا. ثم offset 1 0 سينزل خطوة سطر إلى الأسفل، ثم select. إذا سيختار هذه الخلية. إذا دائما ما سيبدأ من أسفل وينطلق صعودا إلى أول كلمة يلاقيها ثم ينزل خطوة. إذا دائما سيكون في الخلية الفارغة، آخر خلية فارغة. في هذه الحالة لأول مرة سيكون هذه الخلية هي الخلية التي سيتم select عليها، سيتم اختيارها. إذا سيقف هنا. active cell اللي هي الخلية الحالية الآن paste special. paste هو اللصق، paste هو اللصق. وإذا كتبنا أمر paste active cell paste special، إذا ضغطنا على المسطرة نجد جميع حالات اللصق، لصق فرميولة، لصق كومنت، لصق قيمة، لصق إلى جميع حالات اللصق. يمكن أن تختار منها، أو بيست أول لصق الكل. ثم وضعت المتغير ترانسبوز أي تحويل يساوي ترو، بمعنى أن يأخذ هذه الصفوف ويحولها إلى أعمدة هكذا. سنرى. ثم يبدأ باختبار نتيجة ال I5 اللي هي السكور. كيس select كيس I5 value، أي اختبر ال I5 value، قيمة ال I5. لو كانت ما بين 0 و20، إذا الأكتيف سيل اللي أنت واقف عليها offset 0 3 value، 3 أعمدة 1 2 3، يبقى قيمة هذه الخلية تساوي under training، 7 under training. الكيس الثانية لو من 20 إلى 40 نفس الكلام، سيضع try for 3 months. لو كانت 50 أو 70 أو 90 سيضع factory test. لو كانت 100 سيضع advanced test. لو كانت أكبر من 100 سيضع marvelous. لو خلاف ذلك كله سيضع out of test. ثم end select ينهي عملية السلكت. أي حالة من هذه الحالات عندما يدخل فيها، يعني مثلا 33 ستكون هذه هي الحالة. إذا عندما يدخل هنا ويضع try for 3 months ويكتبها، سيخرج نهائيا على end select، لن يكمل الاختبارات التالية. أي اختبار يدخله يتحقق فيه الكيس سينفذه ويخرج خارجا. هيا بنا F8 نسخ، وقف هنا، لصق، سيختبر من 0 إلى 20 لا، من 20 إلى 40 نعم، ثم سيضع try for 3 months ويخرج. مثلا 100. نجرب مرة أخرى advanced test وخرج، وهكذا. إذا استطعنا أن نقوم بعمل شروط معينة ويتم تنفيذ هذه الشروط بناء على الحالة التي أمامنا. بالطبع
هنا قمت بعمل conditional format، يعني مثلا لو out of test أنا أريد أن يكون لون معين عندما يظهر هنا، فبنقف على العمود conditional format يساوي، وليكن مثلا out of test، وأريد أن يكون باللون الأخضر. سنختار حالة تعطينا out of test، وليكن مثلا 55. بالفعل وضع out of test. الآن نريد أن نقوم بعمل حالتين select case. الفكرة هي، دعني أمسح هذا. الفكرة هي أنني أريد في هذا الكود أن أقوم أولا باختبار الآي 4. فإذا كان إذا كان هذا الشخص أتى من الغرب، فيقوم باختبار الآي 5 السكور له، ولكن سيختبره على حالات معينة من 0 إلى 20 ومن 20 إلى 40. أما إذا كان هذا الشخص من الغرب من الإيست، فسيختبره هل هو جاء ب50 أو 70 أو 90 أو 100. أما إذا كان من أي منطقة أخرى غير الشرق أو الغرب، فسيختبره إذا كان قد أتى بقيم أكثر من 100 أو ما خلاف ذلك. إذا أنا قسمت الاختبارات وقمنا بعمل 2 select case، select case وبداخلها select case. وليكن مثلا west 33 لنرى ما سيقوم به. F8 هنا عملنا اختبار عدم وجود أي من هذه الخلايا فارغة. رينج I3 I5 نسخ، ذهب إلى آخر خلية، صعد إلى هذه الخلية ثم لصق. نأتي إلى هنا، سنلاحظ select case I4 value سوف يختبر قيمة ال I4. إذا كانت الكيس west سيقوم بتنفيذ هذا الكود. إذا كانت الكيس east سوف يقوم بتنفيذ هذا الكود. إذا كانت الكيس others سوف يقوم بتنفيذ هذا الكود ويخرج. إذا عندنا 3 حالات. F8 هل هي west؟ نعم، دخل بداخل الكيس select الأولى، فوجد select كيس ثانية، select كيس ثانية على الاي 5. إذا انظر إلى الاي 5. إذا هذه select كيس ثانية داخل الselect كيس الأولى. select كيس اي 5، هل الكيس من 0 إلى 20؟ لا. هل الكيس من 20 إلى 40؟ نعم. سيضع try for 3 months، وبالفعل فعل ذلك. end select الداخلية، end select لهذه، وخرج، لأن هذه الحالة الوحيدة التي تم تنفيذها، وخرج. نقوم هنا بعمل east، وبفرض أن هذا الشخص أتى ب70 لننفذ F8. هل هي west؟ لا. انتقل إلى الكيس التالية. هل هي east؟ نعم. انظر إلى الاي 5. هل هي 50 أو 70 أو 90؟ نعم. بالفعل كتب فاكتوري تيست وخرج. نفس الحالة سوف أجعلها 80 يعني غير موجودة. F8 ويست لا، إست نعم. هل الاي 5 50 أو 70 أو 90؟ لا. هل الاي 5 100؟ لا. خرج ولم يفعل أي شيء، لكن لاحظ أنه قام بالنسخ. إذا قام بالنسخ ولم يضع أي شيء. others 123 F8. هل ويست؟ لا. هل إيست؟ لا. هل others؟ ليرى هل هي أكثر من 100؟ نعم.
فوضع marvelous ثم خرج. إذن هكذا نتعامل مع select case. بالطبع هذا الملف كما نفعل في كل مرة سيكون مع المحتويات. ما نريد أن نفعله أن نحاول أن نقوم بنفس التجربة سواء على الكود الأول أو الكود الثاني باستخدام الإف then، ثم نحاول أن نتعامل مع الكيس والإف، يعني ندمج الاثنين مع بعض. أرجو أن يقوم الجميع بتجربة هذا التمرين. هذا ما نقول عليه nested select case. nested select case يعني أكثر من select case داخل بعضها. نفس الشيء في الإف then، يمكننا أن نقوم بعمل إف then داخل بعضها، إف then ثم إف then ثم إف then وهكذا. في حالة وضع الويست كابيتال W سيتم تنفيذ الكود. الآن سأضع الويست W ليست كابيتال، أي أنني غيرت في الكابيتال والسمول. سابقا قلنا أنها كيس سنسيتيف أي حساسة للأحرف. لننفذ الكود F8 كيس is ويست لا، مع أنها ويست فعليا، ولكنه هنا لأن الW هنا كابيتال والW هنا ليست كابيتال، وبالتالي ما قام به هو أنه نسخ البيانات ولم يضع الكونكلوجن أو لم يحقق. فماذا أفعل؟ لحل هذه المشكلة أستطيع أن أستخدم دالتين، اليو كيس والال كيس. فسلكت كيس أبر يو كيس وأفتح قوس وأضع القيمة كلها في اليو كيس، ونفس الوضع هنا كيس is يو كيس وويست. ما فعلته اليو كيس هي تحول كل الأحرف إلى أبر كيس، إلى حروف كابيتال، وبالتالي هنا سيلكت كيس سوف يقوم بتشييك على القيمة هنا ويأخذها ويجعلها كلها كابيتال. ونفس الشيء هنا كيس is سيحول كل الكلمة إلى كابيتال، وبالتالي ضمنت أن أيا ما كان الإدخال أي أحرف كابيتال أو سمول ستتحول جميعها إلى الكابيتال ويتم المقارنة ما بينها. لنرى F8 فعلا وقف ونفذ الحالة، وبالفعل أضاف الحالة هنا. من الممكن أن أغير اليو وأجعلها L فتصبح L كيس، وبالتالي سيحول كل الأحرف إلى سمول. أيا ما يكن القضية هنا أنني ربطت الكلمتين بشكل واحد، إما أن يكون كل الأحرف كابيتال أو كل الأحرف سمول، أو أول حرف كابيتال والباقي سمول. يعني كثير من الدوال نستطيع أن نستخدمها في هذا المجال. إذا استخدمنا دالتين L كيس ويو كيس لحل هذه المشكلة، وبهذا تغلبت على قضية أو مشكلة الكيس سنسيتيف أو الحساسية بالنسبة لحالة الأحرف. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقة اليوم إن شاء الله، وبإذن الله في الحلقة القادمة سنقوم بأخذ أمر آخر وهو الدو لوب، أيضا هي دوارة ولكن باستخدام الدو بأشكال مختلفة. نراكم على بركة الله في الحلقة القادمة.